الموضوع هذا. اي، سي سليم الرياحي قال انا نعرف شكون باش يفوز بالبطوله. متاكد بنسبة 100% اليوم سليم الرياحي رئيس الافريقي من اسم الفائز باللقب في الموسم هذا. نعرف انا الاول والثاني والثالث، ها نقول لك. بالترتيب زاد. بالترتيب. تيرسي اونور. dans l'ordre. باهي، اعطينا الثالث، اعطينا الثالث سي والله سليم. نعرف الترتيب. Llegaba la vuelta al restaurante. Había subido la marea. ما نحبش نقول، مش ما ندخلهاش بعضها. اعطينا الثالث، اعطينا الثالث. سي سليم، هي داخله بعضها كورتنا، donc مش التصريح هذا باش يدخلها بعضها. اعطينا الثالث على الاقل. والله شو نقول لك، مش نعطيك الثالث. آه. Y dije yo, señora, no era un botella de aceite, de botella de aceite. De aquí no se escapa nadie. Eso hay que descargarlo. Me dieron otro saco que me daba. Mira, yo sí, cada جا تكلمت مع مسؤولين في الفريق اللي مش يجي الثالث، قلت لهم راكم تجيو الثالثين وهما يعرفوا توكا. راهو البني صعيب، احنا عندنا 3 سنين نخدموا، عملنا تمسح وتعاود تبني من جديد، بالطريقة اللي نشوفوا فيها راهو ما فما حتى، خاطر احنا بنينا واحنا فتنا تو les équipes الاخرين. راهو احنا بدينا نبنيو عندنا 3 سنين، لازم الناس الكل تبني كيفنا مش ينجموا يهزوا.